عليكم les abonnés توعنا، كما العادة معكم جنة العروس. راح نطلب منكم حاجة صغيرة فضلا وليس امرا، كثرونا من الدعم، كثرونا من ال partage les abonnés، ماشي خسارة فينا يا اخي. خطره هذه جبنا لكم قبايلي فيه deux modèles وفيه deux prix، فيهم les tailles يلبسوا من 40 حتى ل 48، وعندنا التوصيل 58 ولاية والدفع عند الاستلام، وعندك الحق كي تلحق لك الطلبيات فيريفيها اختي. مرحبا بكم، نبداو الموديل على بركة الله. الموديل الاول هذا دار 1250 معاه برنوس يجي chargé، الرقبة تاعو تجي la manche تاعو ثاني هكذا. تفضل نعت لهم، قربهم la photo باش تبان bien. درك نحط لكم les vidéos، واذا حابين les photos نبعث لكم باش تشوفوا الخدمة à l'aise. تجي هكذا الحزام تاعو تجي chargé وتجي ثاني عريضة من تحت، تجي هكذا style poisson هنا، تجي هكذا تجي chargée من تحت، تجي gonflée من تحت. كاين في la couleur هذه ثاني deuxième، كاين في ال blanc cassé، تجي معاه ثاني برنوس كما قلنا العادة. كما العادة السمة تاعو دارت 11 1250، وكاين في la couleur هذه في ال vert. نروحوا دركا ال modèle deuxième، هذا دار 1180، يجي معاه ثاني برنوس، يجي برنوس تاعو ثاني chargé، يجي بالقلمونه من الفوق، الرقبة تاعو تجي carrée. قرب لهم باش يشوفوا الخدمة، يشوفوا les finitions، خدمة بربي ان شاء الله bien finie. العروسة تديه بربي ان شاء الله ما تندميش عليه، تقلشي به عمرك. يجي فيه تيل من الفوق ويجي معمر ب les galons من تحت. la taille تاعو كيما قلنا لكم من 40 حتى ل 30، من 40 حتى ل 48. كاين في la couleur هذه deuxième في ال bleu roi، وكاين في الزيتي، وعندنا les couleurs خلاف ما حطيناها لكمش. اذا حابين les couleurs خلاف بعثونا، نبعثوا لكم في la page. كثرونا من الدعم، كما قلنا لكم عندنا توصيل 58 ولاية والدفع عند الاستلام. العقوبة الفيديو خلاف، سلام.